السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا السيونس إن شاء الله غادي نشوفو لو غراف 7. غراف 7. Donc graphe 7 c'est une abréviation de graphe, commande, étape, transition. Donc le graphe 7 c'est une traduction ديال الكاية شارج. كيكون عندنا par exemple un cahier de charge كنحولوه لواحد لو غراف. غراف فيه des étapes et des transitions وفيه des actions. les étapes هما هادو وكتكون عندنا transition. دايما عندنا étape par exemple هادي étape numéro 1 كتكون عندنا transition كتولي عندنا étape أخرى 2 transition et ainsi de suite. يعني كنديرو فيه la description ديال le fonctionnement ديال السيستم كنديروه par des étapes et des transitions. Donc c'est une étape, transition, on est toujours une transition où est associée une réceptivité. Par exemple, ضروري خصنا نكتبوا واحد la réceptivité هنايا واحد la condition logique. كنشوفوا ديك la condition logique واش فري ولا نو. Par exemple كنديروا هنا بوطون مارش par exemple نديروا مارش bouton marche. نديرو هنا ديبار نديرو هنا ديبار سيكل par exemple هنا بوطون marche. Donc toujours l'étape quand on lui associe une action. Transition, on lui associe une réceptivité. Lorsqu'il est vrai, on passe à la deuxième étape. وهنايا بالنسبه ليطاب دائما اون لوي اسوسي اون اكسيون. باغ اكزومبل من ابوي لو بوطون مارش شنو وقع؟ كيوقع لنا ديماراج ديال الموتور. ديماري لو موتور ديماري لو موتور ديماري لو موتور. دونك هادي سي اون ترانزيسيون مرحله انتقاليه من ليطاب 1 ليطاب 2 كتكون عندها واحد لا ريسيبتيفيتي واحد لا كونديسيون لوجيك. هاد لا كونديسيون لوجيك سي لي فري دونك اون باس على لا دوزيام ايتاب. لا دوزيام ايتاب اون لوي اسوسي ان اكسيون. هاد لاكسيون هادي باغ اكزومبل هي ديماري لو موتور. عاوتاني من ديماري لو موتور باغ اكزومبل اون اتوندون باغ اكزومبل واحد 5 سكوند ولا 4 سكوند ولا الا داز 5 سكوند ولا 1 مينوت ولا شنو نديرو؟ ندير واحد ليطاب اخرى تروازيام ايطاب باغ اكزومبل ندير ديماري ندير افونسي مثلا افونسي لو فيران باغ اكزومبل لو فيران اي انسي دو سويت. دايما كتبقى غادي ايطاب ضروري خص تكون عندك واحد لا ريسيبتيفيتي. يعني كتكون عندك هنايا ترانزيسيون. هادي سي اون ترانزيسيون كتسمى من ليطاب 1 ليطاب 2 وليني اون لو اسوسي اون كنربطو معاها واحد لا ريسيبتيفيتي واحد لا كونديسيون لوجيك. الا تحققات هاد لا كونديسيون لوجيك كنمرو من ليطاب 1 ليطاب 2. عاوتاني مشينا درنا واحد لاكسيون شنو هي ديماري لو موتور. الموتور راه مديماري وليني كاين واحد لو طومبوريزاتور كيكون هنا نورمالمون في لاكسيون يكون هنايا طومبوريزاتور كيحسب لنا الوقت. اون فوا الوقت وصل دازت واحد 60 ثانيه على الخدمه ديال الطومبوريزي على الديماراج ديال الموتور ولا الطومبوريزي منين بدا. دونك اون باس ا ليطاب 3. ليطاب 3 شنو فيه؟ افونسي لو فيران اي انسي دو سويت. كيبقى غادي بهاد لا فاسون هادي. دونك هذا سي ان غراف 7. دايما ليطاب انيسيال ما كديرولاش اكسيون لان تقدر دير لا اكسيون في واحد الحاله دير لا اكسيون. دايما ليطاب انيسيال اللي هي البدايه كنرمزو لها بدوبل كارو. دوبل كارو كنديروه يعني كتعني هذا هو ليطا انيسيال دو سيستم. يعني الوقت اللي فاش كيكون السيستم في روبو. دايما ديك ترانزيسيون ايتاب ترانزيسيون ايتاب هي هادي غراف. هذا هو الغراف كوموند ايتاب ترانزيسيون. ها ايتاب ها ترانزيسيون ايتاب ترانزيسيون. ما عمرنا ما نلقاو باغ اكزومبل دو ايتاب سكسيسيف. دو ايتاب
ولا نلقى عاوتاني دو ترانزيسيون سكسيسيف ميمكنش ضروري كتكون عندك ايتاب ترانزيسيون ايتاب ترانزيسيون هي هادي نحيدها تكون عندي ايتاب ترانزيسيون دايما ايتاب ترانزيسيون ايتاب ترانزيسيون ايتاب ترانزيسيون هذا هو لو غراف 7 ندوزو لواحد ليكزومبل باش غادي تقدروا تفهموا هاد مزيان ليكزومبل ديال رومبليساج دي بوتوي دونك عندنا واحد طابي رولون اونطريني بار ان موتور ضروري الطابي رولون كيكون اونطريني بار ان موتور ضروري مكلوش يدور راسو ضروري واحد موتور الكتريك من كيخدم الموتور دونك كيكون عندنا اكوبلومون هنايا اكوبلومون يقدر يكون بار كريمايير بار كروا بولي كروا باش كنديرو لونطرينمون ديال هاد طابي رولو دونك هنا عندنا هاد لي بوتوي هما هنايا ضروري دابا عندنا الكيت شار شنو هو كتحط هنايا بوتوي دونك اون فوا تحطات البوتوي كاين واحد الكابتور دو بريزونس يكون عندنا الكابتور دو بريزونس ناخدو هنايا كابتور دو بريزونس ناخدو كونتاك اوفير اون فوا تحطات لا بوتوي هنا الكونتاك سو فيرم كيتسد كتقيسو البوتوي غادي تسد باغ اكزومبل كيكون عندك هنا واحد بحال واحد لاركو خارج هنايا اون فوا تقاس هو اللي كيدفع لنا هاد كيدفعو يتسد اما بسيستم ميكانيك ولا كيكون عندك سون كونتاك كيكون عندك هنايا انفراروج بحال اللي كاينه في لي طابي رولون ديال لي غروند سيرفاس كتلقى مثلا مرجان في بيم في اسيما في كاع لي غروند سيرفاس كتلقاها فيه دونك كيكون عندنا بالانفراروج كيكون عندك ايميتور ريسيبتور هضرنا عليهم ديك النهار في داك السيونس اللي دازت اما كيكون ا كونتاك ولا سون كونتاك ولا اغلبيه دابا حاليا كاين سون كونتاك لا تكنولوجي ديال افي كونتاك ما بقاتش المهم الاغلبيه دابا كلشي كيخدموا بدي كابتور سون كونتاك انفراروج دونك المهم عندنا هاد الكونتاك هذا سو فيرم الا كان عندنا مثلا بالانفراروج ضروري كيكون عندنا هنايا كتكون عندك بواتي نورمالمون بواتي وكتخرج لك 5 فولت اون فوا ديتيكسيون ديال البوتوي يعني عطات واحد يكون عندك هنايا دو بارتي كيكون عندك هنايا بارتي هنايا وبارتي من هنايا والبوتوي بيناتهم كتكون عندك هنا ايميسيون اون فوا هاد لو ريونمون هذا بلوكي كتكون عندنا هنايا ايميسيون ديال 5 فولت بار واحد البواتي الكترونيك هادشي اللي كاين دونك 5 فولت صافي دير بحال عندنا كونتاك فيرمي بحال كونتاك تسد كانت عندنا 0 فولت الا كانت عندنا 0 فولت ça veut dire qu'il y a pas de présence de bouton دونك حنا غادي نقولوا بان واحد الكونتاك غادي يتسد ماشي مشكل المهم ولا تقدر تاخذها بريزونس يعني 5 فولت يعني هذا ولا ليطا لوجيك 1 هذا ليطا لوجيك 0 كنهضروا هنا على ايطا لوجيك يا اما كيكون 1 او لا 0 عندنا كابتور هو كابتور اسمه capteur de présence de bouteille une fois qu'il y a le capteur de détecteur l'information logique 1 ça veut dire qu'il y a une bouteille ici donc il y a une bouteille ici شنو هي l'action اللي غادي تجي موراها capteur de présence عطانا 1 donc شنو غادي تجينا موراها غادي تجينا افونسمون ديال طابي رولو افونسي لو طابي هذا هو الكيتشار شنو فيه بان اون فوا كاين عاوتاني هاد الكابتور عاوتاني دو بريزونس كاين تحت هاد لافان هادي لافان دو روبريساج هادي فان باغ اكزومبل فان دو remplissage ولا تيت دو رومبليساج المهم فان بحال روبيني اللي كيقطع ويطلق لنا الليكيد فان دو رومبليساج
دوك ثاني خص ضروري يكون واحد الكابتور دو بريزونس، ضروري خص يكون معنا كابتور دو بريزونس ثاني. كابتور هذا كابتور دو بريزونس 1، هذا كابتور دو بريزونس 2. وعندنا نورمالمون خصنا ضروري واحد الكابتور اللي غادي يعبر لنا شحال النيفو ديال الليكيد. الا وصل النيفو لهنايا خصو يحبس. دونك نعاود ثاني كابتور دو نيفو. دونك دابا في هاد الحاله الا بغينا نصاوبو الكرافسات ديال هاد السيستم، الكرافسات الا بغينا نصاوبو خصنا نبداو بليطاب initial. L'étape initiale toujours est représentée par double carré. Donc on a gagné l'étape 0. Donc on est la première transition شنو هي غادي نابويو على بوطون مارش، بوطون ديال مارش. عندنا واحد بوطون مارش. Donc on appuie sur le bouton marche باش هذا هو ديبار سيكل. باش كنبداو دائما خصك تابوي على بوطون مارش. دونك عندنا ايتاب ترانزيسيون ايتاب. ايتاب نيميرو 1 شنو هي؟ دونك شنو غادي نقولوا اول حاجه درنا مارش. وشنو خص اخر يكون؟ خصنا مارش في نفس الوقت. باش تافونسي طابي شنو خصنا نديرو؟ خص عندنا بريزونس ديال من مارش. نديرو بوطون مارش. نديرو بوطون مارش اي بريزونس اي كابتور دو présence 1. كيكون عندنا كابتور دو بريزونس 1 ça veut dire هو هذا. يعني راه عندنا واحد البوتوي فوق الطابي رولون. دونك شنو غادي نديرو؟ لاكسيون اللي غادي نديرو هي افونسي لو طابي. اذا افونسي لو طابي كنديروها باش بموتور. ولينا دابا هذا الكرافسات هذا النيفو 1. نيفو 1 ما كنديرش فيه لي سبيسيفيكاسيون تكنيك، ما كنديروهاش. كنديرو غير افونسي لو طابي، ما عارفينش باش غادي نافونسي لو طابي. هذا النيفو 1 ما كيكونش فيه واش موتور واش فيران اللي غادي تخدم، السيستم كيفاش كيخدم ما عارفينش. المهم كيجي عندك السيد باغي يصاوب هذا السيستم كيقول لك اودي انا بغيت الطابي تحرك. انت ديك الساعه كوم تكنيسيان ولا كوم انجينيور ديك الساعه غادي تعرف كيفاش غادي تحرك الطابي، واش بفيران واش بموتور. وتا الا درتي موتور الكتريك واش غادي دير بار اكوبلومون بار دير بولي كروا ولا غادي دير شين كريماير. المهم ديك الساعه كتختار السيستم اللي هو فيابل واللي هو لو كو ديالو طايح، الثمن ديالو ناقص. دونك بالنسبه للا ترانزيسيون الثانيه هو لو طابي خدام. طابي خدام. دونك اون فوا غادي توصل البوتوي لهاد لا بوزيسيون هادي، دونك كابتور دو بريزونس هذا غادي يديتيكتي لا بريزونس دون بوتوي. دونك هنايا غادي يديتيكتي لنا بانه كاينه واحد لا بوتوي. دونك شنو هو؟ غادي نديرو كابتور دو بريزونس 2. بالتالي الكابتور كيفاش كيخدم؟ واش كابتور دو نيفو واش المهم كابتور دو بريزونس ما دايرينش هنا ستان كابتور دو بريزونس. اولا نورمالمون كاع في النيفو 1 ماشي ضروري كدير كاع كابتور هنايا، لان السيد اللي غادي يعطيك كايت شارج ما كيكونش عارف كاع شنو هما لي كابتور. كديرش كاع كابتور هنايا، كدير لا بياس لا بوتوي اي devant l'avant ولا au-dessus de la vanne.
كنديرو يعني لا بيس اي دوفو لا فان. هنا ما غاديش كدير كابتور دو بريزونس. دونك هنا من الأحسن باش نكونو واضحين، هنا بوطون مارش اي هنا منديرش كابتور دو بريزونس، لا بيس اي ندير اي لا بيس fauteuil et sur le tapis. Bouton marche et la bouteille est sur le tapis. Donc il y a place ما غادي نديرو capteur de présence 2. هذا بالنسبه للكرافسات نيفو 1. نيفو 1 يعني شكون هو اللي كيدير؟ يعني كيدير واحد السيد اللي ما عارفش في التكنيك، ما عارف حتى شي حاجه في التكنيك، ما هو الكتريسيان ما هو ميكانيسيان، كيعرف غير فونكسيونمون ديال السيستم. دونك انا غادي نديرو بوتوي، لا بوتوي est en position remplissage. يعني لا بيس راه في البوزيسيون ديال الرومبليساج. هادشي اللي تقدر تكتب. ليطاب دو شنو فيها؟ شنو غيوقع موراها؟ يعني خصنا لافان تحل. دونك اوفيرتور، ولا غادي نديرو منديروش اوفيرتور، نديرو رومبليسي. رومبليسي لا بوتو. Une fois la bouteille est remplie, شنو وقع؟ دونك غادي نديرو بوتوي رومبلي يعني عمرات. شنو هو اللي نديرو؟ افونسي افونسي لو طابي. كتشرح الفونكسيونمون دابا. افونسي لو طابي فوقاش حتى نلقاو شي بياس اخرى. دونك هاد افونسي لو طابي كاين هنايا، دونك بلا ما نوليو نعاودوها، ممكن من هنا نقدر ندوز لهنايا صافي. هادو نمسحهم هنا بلا ما نحتاجهم. دونك هذا هو الغراف 7 نيفو 1.